السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غناخذوا جوله الى مدينه ازيله. المهم غنشاركوا معكم جميع الاماكن الجميله في مدينه ازيله. احنا هو كامبو ديال الملعب، راه هو مازال كيبنيو المدرجات الشماليه. غنرجعوا ان شاء الله غنديروا حلقه سبيسيال مع فريق اتحاد طنجة. كنوعدكم من هذا المنبر هذا. راه هو الملعب، شوف راه هو هاهي الطلعه ديال الكامبو. هانتوما هو خاوي ترونكيل، يعني كتعوم هذا بحال الزر. دابا كنرتاحو شويه عاد غنكملو الرحله ديالنا. المهم راه صراحه انا البحر ديال تشاطار راه زوين. حنا دابا وصلنا للواد ديال تشاطار. هانتوما هو البحر ديال تشاطار. هنا فين كيعوم هاهي القنطره ديالو اللي كيتلاقاو من الصياد. غنوريكم دابا مازال في طريق عاصيلة. قربنا. هانتوما بلايص زوينين، اللي بغا يجي يشوف هاد البلاصة هادي هي. حنا دابا كنرتاحوا شويه او واحد الملعب. هانتوما في الدخله ديال اصيله قدام البحر. هو خاوي، خاصو شكون يلعب عكس بعض الملاعب اللي كيديروا لهم كيديروا لهم خويا لعب. لا خويا الزين لا حفتك نهاركم مبروك نشوفوكم. الدخلة ديالها هاهي الروض. اما شات بحال داك السير ديال مراكش اللي كاين المسال. هاهي دابا وسط المدينة. احنا دابا وصلنا لمدينة ازيلة. هاك شاركت معكم الرحلة من طنجة حتى ازيلة. ومازال دابا ملي وصلنا نمشيو للبحر ونمشيو نشوفو بلايص زوينين. حنا دابا حدا الرومبوان ديال ازيلة. غنتوما حنا دابا وسط مدينة ازيلة. حنا دابا وصلنا للبحر ديال مدينة ازيلة. هاهي الاجواء كي داير. غنهبطو للبحر دابا. هانتوما راه هو المون، لصحاب المون اللي كيبغيو يعوموا في المون. حنا دابا وسط البحر غنشوفوا الاجواء. حنا هابطين. غتشوفوا الدراري مكوره صراحه. راهم الشمال. قلت لكم اللي شل البحر يحاول يركب في الجمال. هانتوما هو البحر صراحه. اليوم ما بانش لي ديال العومان، والله ما قاد نعوم. هانتوما الدراري الصغار كيعوموا. هاهما البحر زوين صراحة. احنا شنغسلو رجلينا. هانتوما المقاسنا هاسكي هاد النوع. هو هاسكي، شوفوا كي غيدخل يعوم. هانتوما شوفوا الكلب كيفاش كيدير العومة. اللي بغى يتعلم دابا انا غادي داخل معاه، راه مغامر. هانتوما سير دخلوا خلي يشوفوا الناس. سير ها هو هاسكي. اللي بغى يشري شي هاسكي يولي يعوم معاه، يدخلو ويونسو. هانتوما راه ما كيغرقش.
ها تشومة ها هو داخل. ها تشومة ها تشومة ها هو خافش من الماء ولكن راه هادي زوين ياكلوها. مرحبا بالناس. ها نتوما اللي بغا يجي ياكل شي بيتزا مرحبا به. ها هي تحية الناس ديال اصيله كيتعاملوا معنا تعامل زوين. صراحة بيتزا زوينة الناس ديال اصيله الله يعمرها دار قديمة مآثير جميلة. هانتوما الدنيا زوينة هنا في المدينة القديمة في مدينة اصيله. هانتوما الأماكن مدينة الزرقاء تابعة للشاو نتاما الشمال كله تقريبا. هاد الإيقاعات الجميلة هادي. هانتوما المدينة القديمة كلشي نشاط. هانتوما بلايص زوينين. هانتوما هانتوما كيطلع على البحر اللي بغا يجي ان شاء الله المدينة القديمة في مدينة اصيله. أماكن جميلة هانتوما أجواء. طابلوات زوينين. هانتوما المدينة القديمة شو أجواء فيها زوينين. هانتوما حنا وسط المدينة هذا. هانتوما مدينة أصيلة جميلة. رحبوا بنا الناس ديال اصيله. وين تبردوا واحد العصير ديال الليمون. شوف كيعمروا الكاس تبارك الله في اصيله. الناس الكرام الناس الله يعمرها دار. المهم بلا ما نطول عليكم كيف ديما اللي عجبو الفيديو لي لايك وبارطاجي واللي اول مره كيشاهدنا صراحه تابونا عندنا في القناه ومازال جديد. راك لكم ان شاء الله المغرب طول وعرض غنجي حتى لمدينتك ان شاء الله. غير خلي ابوني وقول تحت الكومونتير قولي المدينه ديالك وان شاء الله غنحاول نجي حتى لمدينتك. المهم هما الناس شفتوا الكاس كي داير مجخم. قلت لكم اللي جا الاصيل يجي يريح في القهوه. الناس الله يعمرها دار تقول لهم شي حاجه تيجيبوا لك الطوبل ديالها. هانتوما الكاس راه عامر يعني تشرب منه عائله. والله الا مع الحراره ما تسخاش.